نصيحة البنات في هذا الفيديو هي ما عمركم تغسلوا واللي الزليج بحال هيدا كتشوف فيه راسك كيلمع كلشي على هادشي كلا. انا نتمنى نكون خفيفة على القلوب ديالكم وتبغيوني كما انا. واحد السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير ويلقاكم هذا الفيديو هيدا خواتاتي هيدا ان شاء الله يا ربي 5 5. كما كتشوفوا البنات اليوم كتشوفوا هاد الثلاجة النبيره مورايا غادي نسكسفوا عليها اليوم، غادي نردوها كتشعل وغادي نشارك معكم احسن وصفات كنستعملهم البنات. ماشي اول مرة جيت غادي نشاركها معكم، هذه déjà كنستعملهم وما كتبقاش ريحه في النبيره مرة. غير كتفتحوا النبيره ديالكم الثلاجة ديالكم باش يفهموا لي كلشي. الثلاجة البنات كتشموا واحد الريحة مزيونه فيها. واليوم قررت غادي نشارك معكم والتنظيف ديالي اللي هو الساهل. ونصيحة البنات في هذا الفيديو هي ما عمركم تغسلوا الثلاجة ديالكم من داخل بجافيل باللي خيا البنات، تفادوها نهائيا لان كتخلي واحد الصفوريه فيها، كتولي صفرة من داخل. وحتى الريحة ملي كتشد النبيره، دابا ولفت النبيره البنات قبلوا عليا الثلاجة. كما كتشدوا الثلاجة ديالكم البنات كتفتحوها كتلاقى واحد الريحة خايبة. هذا المشكل ديالها هي ملي كتكونوا كتعملوا جافيل. واليوم جبت لكم الوصفة اللي غتخليوها في النبيره، فوقاش ما حليتوا النبيره ديالكم غادي تجبروا واحد الريحة مزيونه فيها. ايوا صافي، يلا خليكم معايا مع هاد الروينه ديال اليوم. وقبل ما تشوفوا الروينه تابوناو اخوتي وفعلوا الجرس وبارطاجيو القناة مع العائلة ديالكم باش العائلة ديالنا غتزيد تكبر وغادي نزيد نعطي وغادي تكون عندي واحد القوة واحد الطاقة ايجابية باش حتى انا غادي نجيبكم دائما الجديد. والناس اللي معايا من بداية القناة شكرا لك، شكرا لكم بزاف. والناس اللي جاو جدادي حتى نتوما مرحبا بكم والف مرحبا. نتمنى نكون خفيفة على القلوب ديالكم وتبغيوني كما انا كنبغي المتابعين ديالي كاملين. شكرا لكم بزاف، خليكم معنا الفيديو. كما كتشوفوا البنات راني خويتها كاملة وحتى الفريغو بنات والله قبل رمضان ما عملت فيها يدي. شوفوا الطوابع، شوفوا انا غادي نحيدهم نغسلهم. واخرين هما البنات كما كتشوفوا، اخرين هما مغسولين هنايا، واخرين المنظفات ديالهم اللي كنرتب بهم الخضرة حتى هما مغسولين هنايا باش هيدا كتكون الامور ديالكم سهلة. بالنسبة للغسيل ديال البنات عندي هنايا بيكربونات صوديوم كما كتشوفوا البنات، هذه ما كتخطانيش هي انا من الدار كنستعملها بزاف ديال الحاجات. وعندي هنايا واحد ديال الحامضه اولا الخل، كيبقى الاختيار ديالكم اولا تقدروا تستعملوا الخل. انا ما غاديش نستعمل الخل هنايا البنات نهائيا، غادي نحاول نعمل فقط الحامض كيخلي ريحه مزيونه. وعندي الماء دافيين البنات، واحد الكاس ديال الماء دافئ، خصو ضروري الا بغيتو تخرجوا منها الماء عملوا لها هيدا. واخا كتكون ليمونه قاصحة كتطلق الماء ديالها. ونقطعوها غادي نحاولوا نخرجوا غير واحد العوط من تبارك الله فيها. قول واحد جوج ديال المغارف عامرين. وهادو البنات انا ما كنسيبهمش، كنخليهم فحال هيدا، كنعمل واحد بيلينكانه فيها الماء وكنقطعو وكنكوزينه كتبقى الريحة مزيونه. وصافي هادو هما ديال البنات غير دافيين، حاولوا غير دافيين، انا سخنتهم بزاف نزيدهم شوية. غادي نجيبو ضروري هذا ضروري من البقاق احسن. بيكربونات البنات قول واحد المغروفه كبيرة. دابا البنات غادي نحاول نروش، نعاود هذا كيحدبني، غادي نرش عليها، غنرش عليها البنات كاملة، نرش عليها كاملة وغادي نخليوها ترتاح شوية عاد غادي نرجعوا للحكومة. يجي شي فيديو طويل غادي نرشها كامل بهذا المعقم وغادي نرجع لكم ان شاء الله. صافي كما كتشوفوا البنات رشيناها كاملة رضويه البنات، وغادي نخليوها وغنكوزو باش نغسلو الجيجان الداخلانيه باش هيدا كنحاولوا نسربيو الوقت ياك، باش كيبقى لنا الوقت في يدنا. البنات دابا غادي نغسلو هادو، خليهم يقطروا على جنب، نغسلو هاد الروينه ونكملوا الفيديو ديالنا. البنات تقدروا تستعملوا هذا رطب ماشي حراش، باش الا كان شي طوابعه ولا شي حاجة غادي يساعدكم. كما كيبان لكم غسلتها مزيان. دابا غادي نجيب واحد الفويطه تكون نقية، وغادي نجيبوا الحامض. الحامض البنات غادي نحاولوا نفزكوا هذا الحامض ونمسحوا به، كتخلي واحد الريحة كتحمق. انا خملت هذه الجهة اليوم كما كتشوفوا، حكيت النبيره ومسحت ديك البلاكار اللي من فوق كما شاركت شي معاكم هذاك، لان نجلس فوق الكرسي ونتعلم فوق، نتوما عارفين. المهم كنشارك معكم غير اللقطات وصافي. هي كاين شوية التماره، كاين شوية ديال العذاب، وديك الزليج حتى هو حكيته البنات، وسيقت تما في الارض باش غنرد النبيره نشعل نرد فيها كلشي. وها فين باقي عندي الماء، خصني باش نسيق الكوزينة كاملة. ولكن دابا اهم حاجة البنات سالينا هاد الجهة، ومن بعد كل مرة غنعملوا بلاكار جهة وحده، لان كاينين ثلاثة ديال الجهات. هاد الجهة هي مساليه، وكاينه هاد الجهة اللي كبيرة اللي فيها البلاكار واللي فوق اللورنيه. كل نهار نبقى نعمل شوية وتساليه البنات. شوفوا دابا غير ونرد نستف الخضرة البنات وصافي. شفتوا البنات نقاوه يا نقاوه يا نقاوه، ما كاينش بحالها البنات، والله الا ما كاين بحالها. كتحس بواحد الراحة. عرفتي دابا ملي كتقربوا كتشموا النبيره، كتشموا غير ريحه الحامض. يلا البنات دابا غادي نستف في النبيره الخضرة ونرد داكشي الفريغو باش تبارك الله راه من الصباح وهي طافية. ومن بعد غادي نشارك معكم اهم وصفه في هذا الفيديو البنات، خصكم كاملين بكم تعملوها، كاملين تكون عندكم متواجدة. هي كاينه متواجدة في الدار، ولكن اللي خصكم تعملوها في النبيره كتمص لكم ديك الريحة الكريهة اللي كتكون في النبيره ديال الماكلة، وانتم عارفين. واللي الزليج بحال هيدا كتشوف فيه راسك كيلمع كلشي على هاد التيكله. انا كيحمقني لبس التيكله ديال سعيد، كيجيوني مريحين على ديالي. المهم ماشي غير بانوا رجلي وصافي، ماشي على كلشي على تيكله. شوفوا البنات كيفاش كيشعل وسالت الحمد لله. يا دابا اهم حاجة هي هاد الوصفة. عندنا البنات الملحة عادية كنزيدوا عليها الحامض. حامض البنات كنخلطوها بحال هيدا. هذه كتمص ديك النسمه اللي كتكون في النبيره وكتخلي النبيره في واحد النسيمه البنات. شوفوا، اما تخليوها غير هايده في الطاسه، اولا غتكون عندكم شي قريعه تقبوها البنات، تقبوها من الفوق ونزلوا فيه هاد الملحة والليمون. دابا انا غنزلها هايده في النبيره البنات كما كتشوفوا. حلوا النبيره هنايا، شوية ديال الحريره شاطت البارح، تجي بنتي البنات عاد غادي نعطيها لها تشربها، لان ما غاديش كتبغيش تاكل لي العدس. دابا غادي نجي ننزلها هنايا، ها في غتنزل ننزلها البنات، غادي تبقى هنايا. هذه الدلاح عملته في الميكه تسالى لي السلوفان وصافي البنات. هذا غيبقى هنايا واحد سيمانه، غادي نمسح النبيره عاوتاني وغادي نبدلو. بنات عندي السخره، غنمشي نرتاح شوية عاد نجي نكمل ان شاء الله.